السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم محمد المصري من كود 7 للبرمجيات. طبعا الرقم الضريبي هنحتاجه في الفاتورة الإلكترونية علشان يعطيني QR كود مظبوط، وابدأ اختار عملة البرنامج مدعم بجميع العملات. هبدأ اختار الريال. الاول هحمل اللوجو، اضغط تحميل اللوجو واختار اللوجو بتاعي سواء بأي شكل انت عايزه. نختار بيت العز مثلا ده ونعمل حفظ. شايفين اول ما عملت حفظ اتغير اللوجو الخاص بالبرنامج. اشغل الكاشير. طبعا في سهولة كبيرة جدا في استخدام البرنامج، بمجرد ما بنضغط على الاصناف بتنزل الاصناف، وطبعا الصنف مكتوب ومكتوب تحتيه السعر بتاع الصنف. بعد ما نحمل التطبيق من الرابط اسفل الفيديو هنلاقيه نازل مضغوط بالشكل ده. هنعمل فك للضغط برنامج الكاشير، نفتح برنامج الكاشير. هنلاقي عندنا فولدرين ودول مهمين جدا لإنتاج الفاتورة الإلكترونية، مش هنمسحهم، وأي صور هتتعمل هتتخزن تلقائي هنا. طيب هنبدأ دلوقتي نشغل البرنامج. في إعدادات لازم تتعمل الأول قبل ما نشغل البرنامج، وده مهم جدا قبل تشغيل البرنامج. هنعمل قاعدة بيانات أكسس جديدة وهندخل عليها علشان نفعل الماكرو. هنختار فايل او ملف، ونختار اوبشنز او اعدادات، نختار كلاينت سيتنجز او اعدادات العميل. هنشيل علامات الصح اللي هنا من على الكونفيرم او التاكيد، هنشيل الثلاث علامات الصح ونضغط موافق، ونضغط نفس الطريقه تاني اوبشنز، والمره دي هناخد التراست سنتر او مركز التوثيق، وناخد تراست سنتر سيتنجز او اعدادات مركز التوثيق، وناخد هنا ماكرو سيتنجز او اعدادات الماكرو. هنلاقيها ديسيبل، احنا هنعملها انيبل اول ماكروز او تمكين كافه اعدادات الماكرو. بالشكل ده احنا عملنا كل الاعدادات الخاصه بالاكسس. هنعمل برضو اعدادات اللغه العربيه في الويندوز، وده مهم يا جماعه علشان الرسائل اللي هتظهر باللغه العربيه. هنيجي على كلمه تايم ولانجوج او اعدادات اللغه، نضغط برضو على كلمه لانجوج هنا، نضغط على Administrative Language Settings أو إعدادات اللغة الإدارية، وناخد هنا شايفين أنا عاملها عربي Arabic Egypt. هنعمل تشانج، لو لقيناها انجلش هنعمل تشانج وناخد أي لغة عربية، أي دولة عربية، المهم يكون مكتوب قصادها Arabic. نختار أي لغة عربية، ولنفرض Arabic سعودي أرابيا، ونختار أوكي. ممكن يطلب ريستارت، لما أعمل أوكي اعمل ريستارت وابدا اشغل البرنامج الخاص بيا. قاعده البيانات دي ممكن امسحها عادي، مفيش مشاكل اللي انا عملتها، المهم ان انا فعلت الماكرو. كده البرنامج هيبدا يشتغل معاك من ملف الرن، وما نشغلش من ملف كود 7 لانه محمي بباسورد حفاظا على الداتا. هنبدا نشغل من ملف الرن. هيفتح معايا بالشكل ده. هضغط تفعيل النسخه التجريبيه، يقول لي شكرا لتفعيلك النسخه التجريبيه، ويعطيني اسبوع كامل استخدم جميع الخصائص الخاصه بالبرنامج من المبيعات ومن تغيير الفواتير باللوجو الخاص بالشركه الخاصه بيك وباللوجو الخاص بيك كمان. تعالوا نشوف دلوقتي. هنضغط على ملف الرن تاني مره، هيبدا يشتغل معايا ويقول لي باقي 7 ايام على انتهاء النسخه التجريبيه. هفتح بالادمن الباسورد 1 2 3، نعمل اظهار للباسورد 1 2 3 واعمل دخول. هيبدا يفتح معايا بالشكل اللي حضراتكم شايفينه. اول حاجه هبدا اغير اللوجو الخاص بيا واسم الشركه الخاص بيا. هدخل على اعدادات البرنامج، هيجيب لي اسم الشركه اللي هيظهر على الفاتوره. هبدا اعمل اسم الشركه مثلا الرياض مثلا، وهبدأ أحط أرقام التليفونات اللي أنا عايز أحطها للتواصل، وهبدأ أعمل العنوان، وابدأ أحط رسالة الترحيب اللي هتظهر على الفاتورة. ولنفرض لو أنا مثلا في عيد الأضحى هكتب كل عام وأنتم بخير، وابدأ أحط رقم السجل التجاري بتاعي أو أحط الرقم التجاري، وابدأ أحط الرقم الضريبي.
بعد ما احط الرقم الضريبي بتاعي، طبعا الرقم الضريبي هنحتاجه في الفاتوره الالكترونيه علشان يعطيني كيو ار كود مظبوط، وابدا اختار عمله البرنامج. البرنامج مدعم بجميع العملات. هبدا اختار الريال، وهضغط الاول هحمل اللوجو، اضغط تحميل اللوجو، واختار اللوجو بتاعي سواء باي شكل انت عايزه، يعني اي صوره عندك، ولكن يا ريت يكون بي ان جي. لو جي بي جي عادي برضو، ولكن المفروض يكون بي ان جي افضل. نختار بيت العز مثلا ده ونعمل حفظ. شايفين اول ما عملت حفظ اتغير اللوجو الخاص بالبرنامج. محتاجين كمان نشغل الفاتورة الإلكترونية. طبعا في خيار هنا تفعيل نظام الضريبة للمملكة العربية السعودية، هنضغط عليه هيفعل معايا الفاتورة الإلكترونية. طبعا ممكن أشيله، الفاتورة الإلكترونية مش هتظهر والضريبة مش هتظهر على الفاتورة. تعالوا دلوقتي نشغل الفاتورة الإلكترونية ونشوف. نضغط حفظ ونخرج وندخل على الكاشير. بيجيب معايا شاشة جانبية للفاتورة، وبيجيب معايا الأصناف وكل صنف مكتوب تحتيه السعر بتاعه. تعالوا دلوقتي نضغط. شايفين مجرد ما بنضغط على الأصناف بتنزل كمية واحد والسعر بتاعها مكتوب قصادها. تعالوا نضغط على الكمية، مثلا عايزين نعدل الكمية بتاع ده ل3، نضغط موافق. وعايزين نعدل الكمية بتاع ده نخليها 2، موافق. وعايزين نعدل الكمية بتاع ده نخليها 4، موافق. نلاحظ ان الاسعار كمان اتعدلت معانا في الفاتوره. طب عايزين نعدل سعر، ولنفرض عايزين نعدل 125 دي، هنا في تعديل بخصم. يعني لو عايز اخصم ال 25 هيقول لي نسبه الخصم دي 20%، ودلوقتي السعر الجديد بريال. تعالوا نضغط تم. فعلا اتعدل السعر وتعدل في الفاتوره. لو نلاحظ هنا قيمه الضريبه جايه على الفاتوره والاجمالي مع الضريبه جاي. لو ضغطت دلوقتي دفع سريع، دفع فعلا المبلغ الكلي اللي هو الاجمالي مع الضريبه، لان احنا مفعلين نظام الضريبه. لو مش مفعلين نظام الضريبه مش هيكون في ضريبه ولا الاجمالي مع الضريبه، وفقط اللي هيدفع هيبقى الاجمالي النهائي. طيب دلوقتي احنا دفعنا الاجمالي مع الضريبه. تعالوا دلوقتي نطبع الفاتوره. مجرد ما اضغط طباعه هيطبع معايا الفاتوره ويعطيني كيو ار كود. لو انا شغلت دلوقتي تطبيق هيئة الزكاة للمملكة العربية السعودية وعملت مسح على الفاتورة، هيجيب لي الفاتورة بالشكل اللي حضراتكم شايفينه ده. طيب دلوقتي هبدأ أعمل فاتورة جديدة واضغط على القهوة مثلا، هياخد. شايفين أنا بحدد وبضغط وبعمل تعديل على كل حاجة. طب لو أنا نزلت صنف وعايز أحذفه، هقف بس على الصنف هيتكتب اسمه تحت، هضغط حذف الصنف، الصنف اتحذف من الفاتورة. طيب دلوقتي لو عايز ان انا ادفع، ولكن ادفع بالفيزا او الفيزا، هنا اختصار الفيزا واختصار الشبكة. لو هضغط فيزا خلاص دفع عن طريق الفيزا، وفي التقارير الإجمالية في الآخر بيجيب لي هو دفع قد إيه. يعني أنا عندي إيرادات قد إيه عن طريق الفيزا، وعندي إيرادات كاش قد إيه، وعندي آجل قد إيه، لأن كمان في آجل في البرنامج. طيب تعالوا دلوقتي نجرب نقفل الفاتورة الإلكترونية، أو نجرب نقفل نظام الضريبة. يعني أنا مش عايز أشغل نظام الضريبة. هقفل وأخرج من البرنامج وأدخل على إعدادات البرنامج مرة تانية، وبالمرة هغير اللوجو بتاع البرنامج. ولنفرض المرة ده هنخليه أي صورة، يعني هنحط أي صورة لوجو للبرنامج. ولنفرض اللوجو ده، وده جي بي جي كمان، يعني زي ما حضراتكم شايفين. وهغير، بس هشيل علامة الصح من تفعيل نظام الضريبة للمملكة العربية السعودية، واضغط حفظ. مجرد ما بضغط حفظ شايفين اللوجو بتاع البرنامج بيتغير. تعالوا كمان نغير اسم الشركة نسميها، ونضغط حفظ ونخرج. تعالوا دلوقتي ندخل على الكاشير. لاحظنا ان مفيش ضريبة ولا في اجمالي مع الضريبة. طب تعالوا دلوقتي نضغط على اي منتجات. لو المنتجات اكتر من الشاشة بضغط بس على السهم ده بيجيب لي المنتجات الباقية. يعني دي الصفحة الثالثة، الصفحة الثانية، الأولى. لو عندي 10 15 صفحة بتيجي. طيب دلوقتي أنا ضفت المنتجات الخاصة بيا كلها. نضغط من الآيس كريم كمان. طيب دلوقتي المبلغ الإجمالي كام؟ 7.75
اضغط دفع سريع 7.75. ممتاز. دلوقتي لو عملت طباعة هلاقي ان الفاتورة ما اتعملش ليها كيو ار كود، مفيش كيو ار كود اتعمل للفاتورة. ممتاز. وطبعا هلاقي ان اللوجو نزل على الفاتورة الجديدة. يعني لو عملت حفظ PDF هنلاقي ان الفاتورة اللوجو الخاص بيا نزل على اللي انا محدده، نزل على الفاتورة، ونزلت كمان اسمها، ونزلت العنوان، ونزلت ارقام التواصل زي ما احنا حاطين، ونزل الرسالة الترحيبية كل عام وانتم بخير. وطبعا معلومات او بيانات الفاتورة كلها ظاهرة قدامي على الفاتورة بالشكل اللي حضراتكم شايفين. تقدر دلوقتي تستخدم البرنامج لمدة اسبوع كامل وتعمل فواتيرك وتبيع عن طريق البرنامج. ولو حابين تشتروا البرنامج يا ريت تتواصلوا على رقم الواتساب اللي هيظهر قدام حضراتكم دلوقتي على الفيديو. طبعا البرنامج فيه مميزات كتيرة جدا. عايزين ندخل دلوقتي نضيف اصناف، هندخل على اضافة الاصناف. لو عايز اعدل اي منتج من المنتجات اللي انا حاططها هضغط عليها وابدا اعدل في السعر الخاص بيه. طيب دلوقتي لو عايز اعمل منتج جديد او صنف جديد، اضيف صنف جديد، بضغط على كلمة جديد وبضيف اسم الصنف هنا، ولنفرض مثلا عصير وسط، وهضغط هنا العصائر الفريش، وهضغط مثلا بدينار بريال ونص، وهضغط حفظ. انا دلوقتي اخترته في العصائر. تعالوا نشوف كده لما اضغط حفظ وادخل على الكاشير وادخل على قسم العصائر. طبعا العصائر مش موجوده هنا، اجيب قسم العصائر منين؟ هضغط هنا واختار الاقسام اللي باقيه لان في اقسام كتيره جدا عندي. اختار قسم العصائر، عصير وسط مش موجود هنا، هضغط على الصفحه الثانيه برضو مش موجود في الصفحه الثانيه، اضغط على الصفحه الثالثه اهو عصير وسط، اضغط عليه هينزل معايا في الفاتوره. وممكن اضغط معاه ليمون كبير واضغط دفع بالفيزا المره دي واقول طباعه، هيطبع معايا الفاتوره بالشكل اللي حضراتكم شايفينه. ممكن كمان احفظ PDF. تعالوا نحفظ PDF مستبدل ونحفظ، نشوف جاب معايا عصير وسط بكذا، ليمون بكذا، والاجمالي كذا، وجايب معايا اللوجو الخاص بالشركه عندي والعنوان. ودلوقتي لو في اي صنف سريع جاي لي، لان انا لو مثلا شغال في حاجه تانية غير المشروبات وفي صنف جالي وانا لسه مدخلتوش على البرنامج ولكن فاتح فاتوره، يعني انا فاتح فاتوره اهي فيها بعض الاصناف وجالي صنف جديد مش موجود على الازرار، في الحاله دي بضغط على كلمه صنف سريع، بكتب اسم الصنف ولنفرض مثلا هنا عصير مانجو، والقسم العصائر مثلا الفريش، والسعر مثلا 75. وهضغط الكمية وهضغط إضافة وهخرج، هلاقي إن الصنف انضاف معايا فعلا. ولو رحت على قسم العصائر هنا هلاقي إن انضاف معايا عصير المانجو أهو في الفاتورة. طب لو ضغطت على نفس الاسم مرتين هيقول لي هذا المنتج موجود في الفاتورة، تستطيع تعديل الكمية له. اجي على ال10 كميات اللي انا قلت عليها وهعمل 2 فقط مش 10، وهضغط موافق، انضاف معايا 2 عصير مانجو. اضغط دفع سريع واعمل طباعة. دلوقتي لو عايز اعمل تقارير بدخل على تقرير مبيعات، بيجيب لي تقرير مبيعات. مثلا عايز اعمل للشهر الحالي، بضغط على اجمالي المبيعات، بيجيب لي تفصيليا المبيعات اللي انا عملتها وبيتم عرضها حسب المنتج الاكثر مبيعا، وبيعطيني رسم بياني كمان. تعالوا دلوقتي ندخل على تقرير شامل، بضغط على تقرير يومي، بيجيب لي الايرادات اللي انا عملتها النهارده سواء كاش او فيزا او شبكه او اجل. ولو عملت اسبوعي بيجيب لي الاسبوعي وبيعطيني المشتريات والمصروفات، ولو انا مسجل مشتريات وبيعطيني المصروفات لو انا مسجل مصروفات. طبعا في البرنامج مشتريات ومصروفات وموظفين ورواتب، وفي يعني حاجات كتيرة جدا في البرنامج، ارجو انكم تجربوها.
ونقدر نحفظ التقرير سواء تقرير PDF نطبعه أو نحفظه PDF. هنخرج من هنا وممكن نعمل كمان إعدادات للمستخدمين. هضغط على كلمة تعديل وهضغط على رؤية كلمة المرور وأقدر أعدل كلمة المرور زي ما أنا عايز، وأضغط حفظ وأضغط خروج. بالشكل ده لو خرجت من البرنامج خالص وجيت شغلت تاني هيبدأ يشتغل باللوجو الجديد اللي أنا اخترته، وهفتح بكلمة السر الجديدة اللي هي 3 خمسات فتح معانا. للناس اللي محتاجة تصميم البرنامج، احنا شارحين تصميم البرنامج على القناة في فيديو كامل تصميم برنامج الكاشير. وللناس اللي محتاجة البرنامج برجاء التواصل على الرقم اللي يظهر أمام حضراتكم واتساب. كان معكم محمد المصري، مبرمج من كود 7 للبرمجيات. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.